بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم سبح اسم ربك ربك الأعلى الأعلى الذي خلق خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى शाबाश, जोर से बोलो बेटा जी. إلا ما ما شاء الله. الله ما شاء الله. ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنب الأشقى الذي يصلى النار الكبرى